سلام سلام، جاسبر تكونوا كمان بخير وانتم تشوفوها في هاد لا فيديو. دونك جيتكم فيديو جديده اللي هي غوسيت صابلي تاع الكيله. راح تخرج لكم اكثر من 100 حبه بالنسبه لاصحاب المشاريع. دونك كما راكم تشوفوا عندي 500 غرام تاع زبده، سواء ماني ولا لابل، المهم مارغارين تاع لابواط ماشي هذيك تاع الكاغط. دونك بالبواطه تاع لا مارغارين هذيك تعبروا بيها. دونك كما قلنا كيلة مارغارين مع نص كيلة زيت مع كيلة سكر غلاس وكيلة مايزينا و5 حبات بيض وزوج خمارة ولافاني والفارينة. منقدرش نعطيكم لي ميزور، انا هنايا كلات لي واحد 5 كيلات، مي نتوما كل وحده والنوع تاع الفارين تاعها. دونك ما تكبيهمش على خطره، بالعقل وديري حتى تشوف فيها بدات تنطم. دونك كما راكم تشوفوا انا هنايا راني حطيت هذيك 500 غرام تاع لا مارغارين وزدت عليها نص كيلة زيت وبديت نخلط فيهم مع بعضهم حتى تشوفوهم ولاو كوميون بات. تسيو لو ماكسيموم تدخلوا الزيت في لا مارغارين باش تكون اون تيكستور هكا، تبان اون موس هكا، تيكستور تاعها رطبه. زدت انا هنايا هذيك الكيله تاع سكر غلاس ونزيد ندخلها كيف كيف في المارغرين والزيت اللي خلطهم قبل. دونك اكو تشوفوا هكا اني نخبط براحه اليد بيدي، نسي ندخل المكونات مع بعضهم. شوفوا شحال راهي رطبه وشحال راهي تبري هذيك لاباط. دونك هنايا انا زدت البيض، قلت لكم 5 حبات بيض بصح ما تكبوهمش على خطره، بالعقل ديروا زوج من بعد زوج من بعد وحده. دونك ترميو شويه مع الاول، تخلطوهم مع الزبده والزيت والسكر غلاس، تزيدوا الكميه اللي بقات واشاك فوا تخلطوا هذيك لاباط مليح. شوفوا اهم حاجه انه تحافظوا على هذه الخطوات، سينو لو كان تسبقوا وحده ولا مهم يصير ديكالاج لاباط كابابل ما تجيكم شابه. دونك هنا رميت اخر حبه تاع بيض، جوست مور البيض نديرو لافاني. علاش؟ باسكو على بالنا باللي البيض فيه هذيك الزنخه، دونك لافاني راح تكسر هذيك الريحه تاع البيض. دونك جوست ما ديروا البيض مورا قباله ديروا لافاني. بعد لافاني راح ندير المايزينا. الدور ولا لو رول تاع لا مايزينا وشنو؟ لا مايزينا راح تخلي لنا هذيك لاباط تاع الصابلي كيما نقولوا هشه، ولا كيما يقولوا المغاربه هشيشه. دونك كي تعضوا منها طريه ومنها كروستيونت. دونك الصابلي تاعكم راح يجي بزاف بنين ويجي ناجح 100%. بيسك راني حطيتها لكم سيك انا مجربتها بليزيور فوا ومشي في ندامه. دونك كيما قلت لكم بالنسبه لاصحاب المشاريع راح تساعدكم بالبزاف. كاش وحده قاعده في الدار حبت تبدا مشروع حلويات، ولا ما باليش انايا عندك سبه ضياف مهيبه، برك بدلوا ليغو وراح تشوفوا اون ديفيرونس. هاي ما تمرقوش باللي كاين لا ميم بات وخدمتو منها شحال من نوع. دونك هنايا في هاد لا فيديو راح ندير لكم برك لاباط باسكو ما حبيتهاش تجيكم طويله، وفي دي فيديو ونحط لكم تصاور تاع الغاتو اللي خدمتو بها، وفيديو واحد اخر راح نوري لكم لي غاتو اللي خدمتهم بها للعيد. وهنايا كما راكم تشوفوا بديت نزيد في الفارينه، درت لو بروميير بو تاع فارينه ولا الكيله الاولى تاع الفارينه، فرغت جوست موراها لي دو ساشي تاع لا ليفور ولا خماره ونخلطو. الى حبيتو تزيدوا لها لو كاكاو ما ديروش كامل لا كونتيتي، كيما انايا هنايا درت 4 كيلات وحبست. قسمت لاباط، درت نص فيها الكاكاو والاخرى خليتها.
كي درت لو كاكاو ما زدتش الفارينه. باغ كونطخ الاخرى باش تعاود تشد روحها زدت لها الفارينه. دونك لو كاكاو بلاكو يغركم، ماشي حتى تكملوا كامل لاباط تاعكم وتطموها وكلش ومن بعد تروحوا ديروا لو كاكاو سينو تجيكم يابسه. بلاكو تغركم الفارينه باسكو من بعد تزيد تشرب. دونك جوست ما تبدا تنطم لاباط سي بون، حبسوا الفارينه، ما تقولوش راهي طريه بزاف، نو حتعاود تشد روحها. و دو بريفيرونس كي تروحوا تخدموها خلوها تريح شويه، واحد دي مينوت ان كار دور هكاك باش تمدلكم ان بون ريزولتا. وسيداتي وسادتي كي تكونوا تلموا في لاباط تاعك لموها، ايفيتيو لو ماكسيموم تعجنوها باسكو هذه صابلي ماشي معارك، ما تتعجنش. شحال من وحده تقول لك لاباط صابلي ما نجحتليش، ولا كي درت طابع الحبه صغارت. علاش تصغر الحبه تاع الصابلي تصغر ولا لاباط تكمش كي ندلكوها. دونك صابلي عمره ما يتدلك، صابلي ينطم حتى وكي ديري بلو مول تاعك وتبقى لك هذاك يبقاو لك هذوك لي شوت. طميهم ما تعجنيهمش، طمي بالعقل تعاود تفورميلا وحدها، سورتو الا كانت لاباط تاعك طريه. قلت لكم ما تكثروش الفارينه. ومام كي تكونوا رايحين تخدموا بيها في لو بلان دو طرافاي، اخدموا بلو ساشي تاع الخبز ولا بابي اليمونت واسمو هذاك سيلوفان ولا فيلو اليمونتير. المهم اللي هو المهم ايفيتيو الفارينه باش هكا ما تيبسلكمش لاباط صابلي تاعكم. و عن تجربه تعرفوني نمدلكمش حاجه هكا وخلاص، وصدقا نمدلكم كاع لي ديتاي اللي نديرهم في لي روسيت تاوعي. سي فري ما عنديش ديبلوم تاع حلوه، مي ملي كنت صغيره نحب ندير الحلوه. بالك ملي كان عندي 12 هكاك نحب لا كويزين، نحب نطيب. اللي كيما انا تقولي في لي كومونتير ولي ريسيت كيما راني نعطيهم لكم، كيما راهم ينجحوا لي، كيما راني نصورهم لكم. ماني نجيب تصاور لا من اليوتيوب لا من الفيسبوك لا والو، سي دي فوتو ريال. دونك لي ريسيت هادو راني نقول لكم ناجحين 100%. جوست تبعوا الخطوات اللي نعطيهم لكم. فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا بعد ما قلت لكم ما كملتش كامل الكميه تاع الفارينه، قسمت لاباط اللي خليها فاني اني نزيد لها فارينه حتى نطمت. اكو تشوفوا كيفاش راهي طريه في يدي، شوفوا لا تكستور تاعها ديجا لو فات درت لها كسبعي راحت. ولا دوزيام بارتي راح نزيد لها لو كاكاو حتى تنطم لي بالعقل. لو كاكاو كما راكم تشوفوا فيه اني ندخل فيه بالعقل في لاباط، ما نعجنوش نطمو، هذه حفظوها. دونك كيما قلت لكم هاد لا غوصه تساعدكم بزاف اللي راهم حابين يديروا مشاريع. ابداو بالعقل، كونتيتي صغيره. تقدروا ديروا 250 ماشي لازم عليكم 500 غرام، ديروا 250 ونفس الكيله لا ميم بواط تاع الزبده راح تكيلوا بها نص زيت، وحده سكر غلاس، وحده مايزينا، و 3 حبات بيض ماشي 5. وهذا مكان. وانا بعد ما نطم لاباط تاعي راح نديرها في دي ساشي باش تقعد لي هكاك طريه، ونحافظ على الطراوه تاعها ولا تكستور تاعها. الوغ انا هنايا تخلص لا فيديو ديالي، ما بقى لي غير نقول لكم ما تنساونيش بجام وابوني وان كومونتير بوركوا با وبارطاجي لا فيديو لو ماكسيموم. ميرسي بوكو للناس اللي دخلوا جدد في لاشين. نقول لكم نحبكم، تهلاو في روحكم، اي باي باي بيزو. وبلا ما ننسى بيان سور مي زابوني لي توجور فيدال، مالغري vous êtes pas nombreux راكم قلال بزاف، مي على ديجا لو فات لي تشوفوا لي فيديو اللي نحطهم جدد ça me fait plaisir. نتوما تاني ميرسي بوكو وهذا ما كان. باي باي.